Exclusivité على راديو ماد، مانيش انا اللي عملت الكليب. الكليب اللي عمله هو وليد النهدي. وانا نحب نحيي وليد النهدي على العمل اللي قام به في الكليب هذا. كتبت اسمك؟ اللي هو اول تجربه ليه في الاخراج. انا كل ما عملت ولا ما عندي ما je n'ai de compte à rendre à personne، حتى حد ما يتحكم فيا ولا حتى حد ما يصرف علي ولا انا نصرف على حد، ماني حر انا. نجم نقول انا عملته، نجم نقول انا مثلا عملته بالنسبة لي انا كليب طياره، نجم نقول لا راني فشلت فيه، حتى ما عندي je n'ai de compte à rendre à personne. وليد طلب مني الاعانه، بعثت له un chef opérateur اللي انا نعرف خدمته على مستوى الصوره. ومن بعد وجهته vers un monteur اللي هو نسميه السعودي في الميدان نتاعنا، اللي هو زاد تبارك الله عليه. هذا كل ما قمت به في الكليب هذا. وليد خاف لا هو يغني وهو اللي كتب وهو درا شنو وزيد يحط réalisation، يقول لك بالك شي تو يقولوا شنو هذا ولا لنا شابلين، donc حد للنادي خوه après tout. voilà. donc ما عندي. كيفاش قبلت؟ انا سؤالي علاش قبلت حاجة اللي ما عندكش ثقة كونها تخرج بالامكانيات اللي تنجم؟ ايش نقول؟ هو اولا ممكن قبل كيفاش قبلت، عجبك الكليب ولا باش تحط؟ صحيح، اولا وبالذات ساعة انا اكتشفته كما اكتشفته انتم باسمي من الاخر، لانه كما قلت لك انا معناها وجهته الايادي قال الراجل أمينة. سليمة وامينه، وانا في ال période هذيك اللي انا وقتها في ال période هذيك غاطس مع الياس الغربي على ال série نتاعي، donc j'étais pas. ومن بعد نلقى الكليب خرج واسمي من الاخر في الاخر، ما باش قال نقول وليد علاش حط راوي يا ناس، راهو c'est mon frère، خويا، خويا حتى كان يغلط راني معاه من الاخر راني.